نلعبوا معاك شي جولة. تشوفينا ياك. دير مع شوف شي واحد من عندك. انا نجيب لك طريان، صبر صبر. واخويا مونيكس الله يسهل عليك يا ربي. لا على مونيكس شي خطره لعب معانا دابا الا ما كانش عند ال réseau عند هذاك، الله يرحم لك الوالدين اخويا، الله يفاجئ عليك يا ربي يا ربي. اي مرحبا بك. قطع الله من عندك خالتنا ماين. واش هانيه مولينيكس فين؟ مولينيكس خليج اليوم عيطوا له سعود، ما تعيطوش لي مولينيكس. الناس فرحانين مع راسهم وناشطين. كيتي انا وياك. قريب من عندك الصوت خمسين. ما عرفتش ما عرفتش انا. الهام كي راكي؟ خويا الصداع. زيد الصوت من عندك هذو. ماشي خطره ولا جوج. سلام. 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 جولة. واخ سكتي. هاي صيفطتها لك. قبلات c'est bon. Ça va؟ نلعبوا انا وياك. مرحبا، فين كتسكني؟ شنو؟ ما سمعتهاش. هضري بجد. سلا. اويلي اش ديك جابك الله نيت، اش ديك الشوهه درتو البارح ولا البارح؟ ولا هذيك راه ماشي الحومه اللي تنسكنوا فيها حنايا. لا en général زعما اش ديك الشوهه والدراري الصغار ولاد السادس ولاد الخامس كينقزوا على وياتون، هذيك البلاصة راه في الواد ماشي فين كتسكنوا. خليني نهضر. هذوك العيالات الهاربات شدوا ولادكم الله يلكيها لكم، راكم تضحكوا فيكم عباد الله، ربيو ولادكم. ما عندها شي برهوش شدوا طالقين ولادكم غضربهم بغي شي طوموبيله والسيت. اش هاد التبرهيش هذا؟ واش نتوما فين كاينين؟ جايبه ولادك وجاية تشوفي تما جاية الافتتاح ديال الجنة ديالك. اليوم راسهم شكون شافوا؟ انا كنلوم هذوك الدراري راه شفتهم الدراري صغار، الامهات اللي صغار طالقينهم والديهم تما. هاد الصاره هادي واش نتوما حماق ولا هبال؟ كيقول لك مال المجتمع مال هذيك راه خاصك تتقاودي. ما بغى يتقاد مال الاخ. واش انت كتشوفي نتيجة تصرفاتك، انت كتشوفي تربيتك العجينة، انت كتشوفي على الاقل علمي ولدك غير يحترم الناس. الا ما قدرتيش تعطيه الحب والحنان وما قدرتيش تكوني ام مثاليه، علمي يحترم غير الاخر فاش يخرج الزنقة يكون انسان محترم. اويلي هاد التبهديل غادي ننقصوا على عباد الله تما ولكن سر دين امهم تا همايا غاديين ومدين الدراري الصغار. هذاك ديال اكادير هذاك بولكتاف هذاك راه شام فيه انا شي ريحه خايبة غايب داك الدري الصغيور بشي بليه، انا شام فيه ريحته. هذاك اللي كيمشي مع داك البرهوش ريحه الالوان كتعطيني من اتساع، انا ما تاقش في داك البرهوش. كتافو كحميده ودهلا قيجار داك البرهوش طالقو، قال لك عائلته اخوانيين. كيفاش عائلته اخوانيين وعاطين البرهوش كيتسارى به في وسط قلبي وكيدور مع البراهشي والمراهقات والاخرى جايبه فما قد المسطام جايبه بنتها تشوف داك الرعب. اش هاد القلاوي هذا؟ اش هاد العقلية تزبي؟ لهاد الدرجة فيكم الجوع، لهاد الدرجة ما لقيتو ما تاكلو. ولدك يجي يضحك يلعب في دارهم واخا، ولكن باش تبقاي تساراي به انت مع الكبار والهاربات غير لحقاش بنتك كدير. واش هادوك ديال هاد الشيء؟ واش الدراري عندهم 6 سنين سامحين في قرايتهم وغاديين كيتساراو على قلبي؟ اش هاد النم هذا؟ الكبار سيروا والدراري الصغار اش جابهم؟ تخيلي البارح كنت تعرضتوا البارح شي هجوم ولا شي شمكاره وجاو دوك الدراري تصطم عليهم شي واحد، فين كنتي غتولي؟ هذاك البرهوش مسكين تا هو ما عنده تسنى وغادي تا هو وديك الاخرى بديا بنتها. والله.